اتفقت وزيرة البيئة ياسمين فؤاد مع محافظ البحر الأحمر عمرو حنفي على البدء في الإعداد لإطلاق أنواع مختلفة من السياحة البيئية وخلق مقاصد جديدة لها بالمحافظة والترويج لها عالميا ضمن حملة إيكو إيجيبت للترويج لها عالميا. جاء ذلك خلال اجتماع موسع عقدته وزيرة البيئة ومحافظ البحر الأحمر لمتابعة خطة الإدارة البيئية للأنشطة البحرية بالمحافظة. وقد تناول الاجتماع سبل تفعيل خطة الإدارة البيئية للأنشطة البحرية بالمحافظة من أجل دعم السياحة البيئية وتحويل البيئة إلى فرصة الاستثمار السياحي مع الحفاظ على ثرواتها الطبيعية لنا. محافظة البحر الأحمر طبعا هي محافظة عريقة من ناحية كم الأنشطة البحرية والغوص والاستمتاع بالموارد الطبيعية. إزاي نقدر إن احنا نطبق الحفاظ على الموارد الطبيعية مع أنماط التنمية المختلفة ويبقى فيه نوع مختلف من السياحة البيئية. محافظة البحر الأحمر بتتمتع بمحميات كثيرة جدا احنا مسؤولين عنها، والمحميات دي الحقيقة هي رأس المال الطبيعي للأجيال القادمة. فكان في إطار زيارتي بعمل النهاردة مرور على المراكب وعلى كيفية الانضباط بتحصيل الرسوم دي اللي احنا خفضناها بنسبة 50%.